اللي استفاديته اليوم اني لازم اعرف شنو انا قبل لا اختار اي شيء، يعني لازم احدد اهدافي قبل اي شيء لازم انا اختاره. لازم اشوف المؤسسات شنو تحتاج او شنو تتطلب عشان اكتسب هاي المهارات.